الا مشيتي انت براني لفرنسا، براني مشيتي من المغرب، هادشي اللي كيديروا الشخصيات ديالنا، اللي كيمرض كيمشي لفرنسا يتعالج او دولة اجنبيه، هو كيحط 50 مليون عمليه، وقدامه في نفس القسم حارس عمارة فرنسي كيدير العملية بالمجان. هادشي علاش الناس يحرموا على جوج الحوايج، حيت كيحترموهم تما كانسان، وحيت عنده العلاج. خبع فلوسك لدوير الزمان. شنو هي دوير الزمان؟ صحابك باش دير مشروع، باش تسافر، الصحه. دوير الزمان هي الصحه. لا خانتك صحتك تلقى فلوسك تحسن منك. واش عباد الله نخدموا نضربوا تماره ونجمعوا الفلوس باش حيت نمرض نداوي راسي؟ والعاملين الغير اجراء تا هما غادي يستافدوا وغيكون عندهم تامين، ولكن الناس اللي خدامين دابا، خدامين اجراء، عندهم الصفة ديال الاجير، خدامين في مقاولات، في النسيج، في العقار، في البني.